عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، إن شاء الله تكونوا لاباس في صحة جيدة. آخر مرة في قناتنا على اليوتيوب صورت لكم الرينو كليو 6 واللي هي تعتبر ثاني أكثر سيارة مبيعا في أوروبا. اليوم جبت لكم أختها اللي من رومانيا اللي تعتبر أكثر سيارة مبيعا في أوروبا من عام 2024. جبت لكم في ال version ال facelift الأخير نتاعها واللي يعتبر ال restylage الثاني اللي صارت فيه تغييرات أكبر من ال restylage اللي قبله. باش نحكي لكم شنو تبدل فيها من برا من داخل وكل التغييرات اللي صارت في الكرهبة هذه. قبل ما نبداو ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتخلي لي الاسئلة نتاعك في التعليقات. يلا بينا. اول حاجة نبداو بها هي ال côté esthétique نتاع الكرهبة. من قدام ولات عندنا une signature lumineuse جاية بحرف T من هنا تشعل بالابيض، توا خليت لكم تشعل مع les points هذم مع اللوجو اللي جاي بالابيض بطبيعته par défaut. donc تعطينا الاحساس اللي الكرهبة كلها من قدام عندها identité كاملة وكلها تشعل بالابيض. صراحة مزيانه برشا خاصة مع ال couleur هذايا، وعندنا هذا يجينا بال noir تحسوا يعطينا l'effet نتاع ال piano black. donc هذه l'identité جديدة نتاع كراهب داخل نلقاوها في كراهبها الكل. لهنا ولات عندنا aération فيها l'ouverture جديده، donc دي حاجة حلوة برشا. وال pare-chocs نتاعنا كيما قاعدين نشوفوا في l'antibrouillard وجاي صراحة مزيان. الكرهبة من قدام تحسنت برشا côté design. les dimensions قعدوا نفسهم، عندنا des nouvelles jantes par 16 وعندنا l'antenne ولا يجينا requin، هذا يحسن لك l'aérodynamisme نتاعها. ال plateforme نتاعها هي نفسها نتاع الرينو كليو واللي هي CMF-B اللي هي plateforme متقدمة صراحة ومتطابقه مع les normes européennes وتسمح الداسيا زاد انها تحط des équipements de sécurité avancés واللي هي le cas زاد في السانديرو facelift نحكيو عليها من بعد اسمها ADAS. لهنا بالنسبة للمنتالي التغيير اللي صار نفسه من قدام، ولات عندنا deux feux signature lumineuse جديدة يجيونا زاد بحرف T، وهذا globalement ولا بشكل كامل شنو يتبدل في الكرهبة من برا. من الحاجات اللي عجبوني انه داسيا ورغم انها معروفة كماركه low cost brand الا انهم ولاو يركزوا على التفاصيل ولاو يقدموا حاجات صراحة مميزة برشا. هنا في ال facelift نتاعنا عندنا برشا تغييرات من داخل، منهم ال volant الجديد هذايا اللي vraiment ولا مزيان على الاخر. عندي مغلف بال cuir بال surpiqûre من داخل، لوجو جديد تاع داسيا، وعندي بال méplat من الفوق ومن اللوطه. عندي من هنا ال quatre vitres électriques وال contre-porte تاعها مغلف بالكدا، صراحة مزيان، texture حلوة على الاخر. لهنا تفكروا قبيلة كي حكيت لكم على ال plateforme CMF-B و les équipements sécurité avancés، الكرهبة نتاعنا في ال version toutes options تاعها تجينا بنظام ال ADAS. نظام هذا ADAS عبارة مجموعة على des équipements sécurité مع بعضهم واللي هي منهم ال reconnaissance des panneaux، ال freinage d'urgence automatique في ال piéton لل piéton، عده équipements sécurité. هي مجموعة تاع équipements sécurité داسيا ولات implémenter فيها في كراهبها الصغار واللي هو مثلا كيما السانديرو. والحاجة الباهيه اللي عندنا une caméra من هوني واللي هي الكاميرا نتاع اللي هي بالنظام تاع ال ADAS، وعندي زاد un bouton من هوني. ال bouton هذايا يسمح لي باني كي ننزل عليه لهنا هاوكا من هنا اسمه My Safety. لهنا يسمح لي اني activer، désactiver ولا نغير فيه البارامتر اللي نحب عليه انا. donc حلو على الاخر الحكاية هذه. عندي مستوى الاضاءة الامامية من هنا، عندي هذه la fameuse commande نتاع رونو واللي هي نلقاها في كرهب رونو الكل تقريبا. l'écran تاعنا كبر ولا يجينا بحجم اكبر ولا يجينا بوضوح اكثر صراحه. من الحاجات اللي لاحظتهم هي وفي الكليو، خاطر هو نفس l'écran نتاع الكليو، اللي الاستجابة نتاعو بطيئه شوية صراحه. donc حبيت لو كان الاستجابة نتاعو تكون احسن، donc هذا يحسن لك في l'utilisation. لكن الحاجة اللي عجبتني اللي هو تحسه accessible à toutes les générations، خاطر الكلام تاعو واضح مكتوب بالكبير، حتى style تاع l'écriture واضح بالكدا. donc تحسه حتى كان راجل كبير مش مستانس ب les écrans والحاجات ال technologiques هذم نجم ياخذ الكرهبة وينجم ي adapter معاها بسهوله. بالطبع l'écran فيه اللي تحب عليه انت، Apple CarPlay، Android Auto، pression des pneus، تبدل البارامتر، معناتها شفتوا الحاجات اللي استانسنا بها في les écrans. والحاجة لهنا كي نحط marche arrière الكرهبة، نحط contact اها، ولهنا عندي une caméra arrière، ال qualité نتاعها نعطيها 6 على 10. لهنا عندي التسكير تاع الكرهبة، عندي ال A off، كرهبة تسكت وتخدم وحدها في l'embouteillage، mode éco، climatisation نتاعها اوتوماتيك بال affichage، 12 فولت، 2 type C. وعندي لهنا حاجة جديدة في داسيا، ال charge à induction، بالطبع في ال version avancée، ال boîte à six rapports، ال frein de parking manuel. عندي accoudoir avant لهنا نشوف يقدم لا ما يقدمش يوخر، لكن ال rangement نتاعو صغرون وصراحة حلو، معناتها يفي بالغرض، موجود خير من اللي مش موجود. ال capteur نتاعها هذا فيه les équipements sécurité وفي نفس الوقت capteur de pluie. لهنا عندي ال plafonnier نتاعها قدامي. صغرون صراحة ما فهمش واحد من تالي. حبيت لو كان هذا يا اما هذا اكبر شوي واما هذا يبقى نفسه ويجينا وحيد كيفه بالضبط من تالي. ال miroir de courtoisie بالطبع موجودة عند ال conducteur وعند ال passager. وهذا globalement بالنسبة لل équipements اللي فيها. بالطبع ال texture لهنا تاع contre-porte تبعنا حتى من هنا زاده حتى شيء، ونفس ال texture واللون يقعد في الكراسي. لهنا فما حاجات انا لاحظتها في الكرهبة شخصيا، انه الكرسي نتاعها انا خاطر جربت قبلها l'avant restylée، الكرسي نتاعها صار اريح وصار تحسه يحميك اكثر وصار ازين، فيه texture، فيه surtout cuir بالابيض، فيه اكثر من sellerie، حاجة حلوة على الاخر. التركيز على التفاصيل. نجيكم حاجة ثانيه، فما حاجة اسمها U-Clip عند داسيا، شفت كيما عند سكودا، نسيت اسمها الحكايه، لكن تلقى حاجات هكا unique، اكسسوارات صغار. داسيا عملت نفس الحاجة اسمها U-Clip. لهنا شوف، شفتوا هذيا؟ لو كده يقول القائد لوش جولة هذه un support des accessoires تعطيهم لك داسيا، سواء كان ستوش ولا سواء كان support تاع تليفون. فما des accessoires نحاول نلوج عليها ونحط لكم التصاور تاع les accessoires اللي تقدمهم داسيا. فما هوني، فما زاد في ال malle نفس الحكايه. donc هذه باش تسهل لك حياتك اكثر وتخليها تكون مميزه. ما هو التركيز على التفاصيل يؤدي للتميز. وهذا globalement بالنسبة للكرهبة من داخل. قبل ما نكملوا الفيديو نتاعنا ونحكيو على motorisation، نحبكم زاد تشوفوا la version Stepway، واللي هي ال version العالية من سانديرو العاديه. كما تعرفوا فما سانديرو، فما سانديرو Stepway. هذه Stepway ال facelift زاده. donc التغييرات اللي صاروا في Stepway العادية نفسهم في Stepway ال facelift، لكن بما انها عالية ولات عندنا كما قاعدين نشوفوا ال pare-chocs من اللوطه في les équipements هذوما، حتى على جنب من غادي عندنا les passages roues من غادي بال noir. donc تعطيك l'aspect ولا l'effet نتاع شوية SUV، واللي هي vraiment صراحة صحيح كرهبة عالية و pratique اكثر من سانديرو العاديه. من الحاجات اللي لاحظوها في Stepway زاد اللي عندنا barre de toit كما قاعدين نشوف في مغادي. وثاني حاجة عندنا ال pare-chocs نتاعها من تالي يتبدل بالطبع يكون اعلى، donc les équipements يختلفوا. والحاجة الثالثة انه ال version العادية فيها كلمة داسيا مكتوبة normal، معناتها ما فيش حتى زينه. هذه تحسها لهنا معمولة بطريقة اخرى، بتعمل لك bande noire من ال feu لل feu، فهمتوني؟ وكلمه داسيا مخفية وراء ال bande مكتوبة بالاكحل. donc côté design ولا côté esthétique مختلفة اكثر شويه. مش قال لكم زاد في اللون هذايا، راهو داسيا بخلاف انه حسنت في الكرهبة côté design، الا وانها جابت الوان جدد في الداسيا في les modèles سانديرو. من الحاجات اللي لاحظتهم في ال version Stepway، وبالطبع احنا هون في finition toutes options، اللي عندنا palette au volant، حاجة مميزة برشا صراحه، هايلة برشا. بما انها boîte automatique ولا عندي un sélecteur جديد minimaliste صغرون، يعني ما فيهوش ال piano black وكل الحاجات هذوما، معناتها plastique directement، فيه شوية الومنيوم داير بيه. عندي R N D بال sélection، وعندي P بال bouton، وعندي frein de parking نتاعها ولا électronique. والحاجة زاد اللي لاحظتها كتفاصيل، واللي هي بالطبع مفهومه على خاطر finition هذه toutes options، ال sellerie نتاعي عندي double sellerie في الكرسي، والكرسي بالرسمي تحسه مكبوس اكثر، surtout بالاصفر. صراحة كرسي مزيان على الاخر. ثم تطور ملحوظ برشا في ال version facelift ولا حتى عند داسيا بشكل عام. كان باش نحكي côté motorisation، عندنا عدة خيارات. نبداو باقل واحد واللي هو ال SE 65، واللي الحمد لله ما جات لتونس، يعتبر اقل موتور واضعف موتور موجود في ال gamme هذه، واللي هو atmosphérique يعطي 65 chevaux DIN، معناتها تعوزت بلاد اكاهو حرفيا. ال version اللي بعدها واللي هي جاتنا تونس في l'avant facelift، واللي هي هذه زاد نفسها ال TCE 100 chevaux DIN، 170 نيوتن متر، 100 زايله و170 نيوتن متر، turbo compressé، واللي هو نفس المعنى اليوم قعد نفس ال motorisation. عندنا version اخرى ما جيناش لتونس، لكن هي اسمها ال Eco G، واللي هي GPL gaz 120 chevaux DIN. وعندنا version اخرى واللي هي باش تجي في 4 semestre تاع 2026، نحكي لك في السوق الاوروبي مش في السوق التونسي مبدئيا. donc واللي هي تعطينا 155 chevaux DIN، باش تجينا في 4 semestre، واللي هي تعتبر حاجة جديدة وتطورت par rapport على اللي قبلها اللي كانت 140 chevaux DIN. لكن علاش باش تطلع؟ خاطر يحبوا يعطيو فرصة للكليو انها تبرز روحها في السوق وتبيع. وكان لاحظتوا معايا حكايه، الكليو في l'hybride 160 chevaux DIN، لكن سانديرو في l'hybride 155، رغم انه نفس la motorisation، نفس ال 5 هذيك. علاش؟ على خاطر ديما فما حاجة لازم ديما يحافظوا عليها، اللي الكليو افضل من سانديرو، رغم انه يتشاركوا في برشا حاجات منهم les matériaux، plateforme، motorisation، تقريبا كل شيء يتشاركوا فيها. ان شاء الله يكون عجبك الفيديو، ان شاء الله يكون فادك وتعلمت معلومة جديده. كان تعلمت حاجة جديدة وعجبك الفيديو، حط لنا like وعملنا abonner على القناة على اليوتيوب، وخلي لي اسئلتك ولا استفساراتك في les commentaires اللوطه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.